بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. سبحان الله سبحان الله. بارك الله بارك الله بارك الله بارك الله. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لا تبديل لكلمات الله. الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله سبحان الله سبحان الله. ما ضل صاحبكم وما
सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. بسم الله वाकर साहबा संत या शायर अलम यजिदक यतीमन फआवा ववजदक ضالًا فهدى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك صدق